والغنم، بقينا البقر. يا رب يا رب، حسبي الله ونعم الوكيل. يا رب يا رب، ايش جاب امي هنا غنادي كبيره. تقول معبى. نام يا بنية نام، وش اللي فزعش من نومش؟ تبين اخذش عند شاهين؟ زين زين، الصبح اخذش. حين يأذن اروح معاش ونصحي شاهين. يا رب، إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي. أنا تائب لك يا رب، خلاص أنا معترف، أنا قتلت نفس، لا تقتلنيش 200 مرة يا رب. حين يأذن اروح معاش ونصحي شاهين. الله أكبر الله أكبر. أذن الفجر، قوم نصحي شاهين. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. مهاوش الليل تسلم. قم قم، صلاة صلاة يا رب. أعلن توبتي وأعترف بأخطائي. قم قم. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قمت للصلاة قبلي، ما شاء الله عليك ما شاء الله عليك. وصلاة الخوف، صلاة الخوف هذه. قل لي متى صحيت؟ أول ما رقدت فتحت المصنع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يا الله يا مفتح علينا بخير يا الله. قايل لك اقرا المعوذات والأذكار وما تصير زين. والله قريت البقرة، بس من عمل الثور. الثور ثور قمنا ثور. ايش في حاجة في شيء؟ عساني كنت أشخر وأنا نايم، تراني حين كنت تعبان أشخر شوي شوي، لكن أزعجتك. لا ما زعجتنيش، ما زعجتنيش. أنت ما قصرت، والله ما زعجتني نهائيا. أنا اللي زعجتك، أنا اللي استاهل. هذا عذاب. بقوم أصلي أنا. قم قم واعتبري إجازة. خلي العمال يروحوا يرتاحوا لهم اليوم. وأنت قم لصل. الله خليك. أنا شاقوم أصلي الآن.